اول ما بتسمع اسم الهاكر بيجي في دماغك شخص غامض قاعد في اوضه ضلمه وحواليه شاشات كتير خضرة وسودة في كل مكان، وقاعد بقى يتكتك يمين وشمال ويهكر في حسابات بنوك ويجيب بيانات لناس من اول ما اتولدوا لحد دلوقتي. وبذكر الهاكر لازم اول واحد يجي في دماغك الجزائري حمزة بن دلاج. في الفيديو ده هنتكلم عن القصه الحقيقيه لحمزة بن دلاج والسبب اللي دخله السجن، وهل فعلا كان بطل وكان بيساعد اخواتنا زي ما بنسمع. كل ده واكتر هنعرفه بس بعد الانترو. حمزة بن دلاج الهاكر الجزائري المعروف بالاسم الحركي BX1 والمصنف من اخطر 10 هاكرز حوالين العالم. اتولد حمزة سنة 1988 في الجزائر واتخرج من جامعة باب الزوار للعلوم والتكنولوجيا. اتخرج سنة 2008 كمهندس إعلامي، واللي ما يعرفش فالمهندس الإعلامي مالوش أي علاقة خالص بالهاكر، لكن دخول حمزة لعالم الاختراق كان عن شغف وحب للمجال ده، عشان كده درس بعدها صيانة كمبيوتر، ومن هنا بدأت رحلة تعلمه للقرصنة الإلكترونية. فضل حمزة يتعلم صيانة الكمبيوتر وتطوير الأجهزة ولغة البرمجة لمدة 3 سنين، وبعد ما خلص الدورة دي بدأ حمزة في الأول يشتغل بشكل أخلاقي جدا. في البداية كان بيشوف الثغرات اللي في المواقع المحلية الصغيرة، وبدأ إنه يتكلم مع صاحب الشركة المالكة للموقع ده ويعرفه إن عنده ثغرة ممكن تخسره كتير جدا وإن هو يقدر يحل له المشكلة دي. مقابل كده كان حمزة بياخد مبلغ بسيط جدا مقابل الشغلانات اللي هو بيعملها دي. لازم تعرف كمان إن حمزة بن دلاج كان من عيلة فقيرة جدا، وهوسه بحب مجاله وتطويره لنفسه خلى عنده نوع من أنواع الاستحقاقية، إنه عايز يبقى على وضع أحسن من اللي هو عليه. وعشان نكون منصفين، حمزة بن دلاج مع تطويره الكبير لنفسه بقى قادر يكتشف ثغرات للمواقع والبنوك الكبيرة جدا، والراتب بتاعه وصل في الشغلانة دي من 50 ل 150 ألف دولار في الشغلانة دي بس. ومن هنا يبدأ سيناريو سجن حمزة بن دلاج، لأن حمزة اكتشف ثغرة مهمة قوي مشتركة بين 200 بنك حوالين العالم. فبدل ما هو يبلغ البنك وياخد المقابل زي كل مرة، قرر انه يحول المبالغ الضخمة دي من الثغرة دي لحساب على تايلاند. ده غير انه حول مبالغ كبيرة جدا لاخواتنا في فلسطين والدول الفقيرة في افريقيا والجزائر كمان. لكن للأسف الحلو ما بيكملش، والفلوس دي رجعت تاني لمكانها، والحكومات فضلت سايبة الحساب اللي في تايلاند مفتوح عادي جدا عشان يعرفوا مين صاحبه بالظبط. وبعد 3 سنين من المراقبة للحساب قرر حمزة انه يسافر لتايلاند، وخلاص كان مطمن ان الحساب بقاله 3 سنين وما حصلش اي استرداد للفلوس اللي فيه، يعني اكيد الحكومة عينيها مش عليه. ومع اول سحب لحمزة وبعد ما وصل المطار تم القبض عليه سنة 2013. الغريبة بقى انه ما اتسجنش في بلده، لكن امريكا خدته يتسجن هناك وخافت خبر القبض عليه لمدة 2 سنين كاملين. وطبعا امريكا مش هتعمل كده غير لما يكون لها هدف، وهدفها هنا ان هي تسوق في صورته قدام العرب وانه يبان مجرم عشان ما يبقاش بطل قومي. وفعلا في السنتين دول فضلوا يطلعوا اشاعات كتير عن السرقة المتكررة من هاكر جزائري اسمه حمزة بن دلاج. بعدها تم الاعلان عن القبض عنه ومحاكمته والحكم عليه ب 15 سنة سجن، يعني المفروض يطلع 2028، مش زي ما بنسمع انه طلع والكلام ده. وبكده نكون خلصنا قصة حمزة بن دلاج من أول ما اتولد لحد ما اتقبض عليه. لو عايز تشوفني تاني لايك واشتراك لو بتشوفني من على اليوتيوب، ومتابعة لو بتشوفني من على الفيسبوك. سلام.